عرفت النظام السياسي الفيدرالي في حين لم يعرف العالم حينها سوى الشتات. حكمتها بلقيس التي ذكرت بالقرآن الكريم كامرأة حكيمة وقائدة شجاعة. فيها بني أقدم سد بالتاريخ، ومنها خرجت أكثر الحضارات ازدهاراً. جيشها أرعب العالم، ولم يوقفه إلا جيش سليمان عليه السلام، من أضخم الاتحادات القبلية إلى دولة زائلة لا يعرف لها مكان. إليك قصة أكثر الحضارات غموضاً عبر التاريخ، سبأ التي كانت يوماً ما تحكم العالم. أين هي؟ وكيف اختفت عن الوجود؟ وكيف ساهمت الفئران بالقضاء على أقوى مملكة عرفها العالم حينها؟ سبأ الفيدرالية. سميت المملكة بهذا الاسم نسبة إلى سبأ بن يشجب بن يعرب بن أرفخشد، ويرجع تاريخ وجودها إلى القرن 11 قبل الميلاد، حيث كونت نظاما سياسيا فيدراليا وشهدت عدة أنواع من أنظمة الحكم، أولها حكم الكهنة ثم الحكم الملكي. كان السبائيون يعبدون القمر والشمس وكوكب الزهرة، وفي القرن الأول قبل الميلاد عبدوا الإله الواحد. ذكرت سبأ في التوراة والإنجيل وفي القرآن الكريم في سورة النمل، كما ذكرت في كتاب مجد الملوك الأثيوبي الذي يعتبر أن سبأ مكانها في أثيوبيا وليس في شبه الجزيرة العربية، وأرجع الكتاب أصل الملكة بلقيس إلى أثيوبيا واسمها مكيدة. طريق البخور. عرفت سبأ في الأصل بأنها مملكة ثرية، وقد نمت ثرواتها بفضل التجارة عبر طريق البخور الممتد بين جنوب شبه الجزيرة العربية وميناء غزة على البحر المتوسط. كانت هذه الطرق هي الأكثر جنيا للأرباح بين القرنين 8 و7 قبل الميلاد، وغطت طرق البخور مساحة 1100 ميل، وكانت تستغرق 65 يوما للسفر في اتجاه واحد. كانت البضائع ترسل من سبأ إلى بابل وأورك في بلاد ما بين النهرين وإلى منفيس في مصر. لاحقا ارتبط اقتصاد سبأ بالنشاط الزراعي، فأقاموا العديد من السدود للاستفادة من مياه الأمطار، أشهرها سد مأرب الذي يعد من أعاجيب العالم، كما يعتبر أول سد في التاريخ. الملكة بلقيس. بلقيس بنت شراحيل اعتلت عرش سبأ خلال القرن 10 قبل الميلاد، وعلى الرغم من كونها أول امرأة ملكة تنتزع حكم سبأ بشق الأنفس، ظلت بلقيس تنعم بحالة من الرضا التام والولاء المطلق من قبل قومها، لا سيما بعد أن حققت الإنجازات ورسخت القيم والمفاهيم التي أدت إلى ازدهار سبأ. وأثنى القرآن الكريم على بلقيس، إلا أنه لم يذكر اسمها بالتحديد، وإنما ذكر صفاتها وحكايتها مع نبي الله سليمان. بدأت القصة عندما أخبر الهدهد النبي سليمان عليه السلام أنه وجد قوما في أرض اليمن تحكمهم امرأة يقال لها بلقيس، وأن قوم بلقيس قد زين لهم الشيطان أعمالهم وصدهم عن الهداية، فأرسل سليمان عليه السلام كتابا إليها كي تأتيه وقومها مسلمين مذعنين. قابلت الملكة حزم سليمان وصرامته بحكمة لتشكل مجموعة أزمة من أصحاب الرأي والمشورة الذين أخبروها أنهم جاهزون للمواجهة، إلا أن بلقيس رأت أن ترسل هدية لسليمان عليه السلام تلويحا منها بالتهدئة ورغبة منها في كسب الوقت، غير أن سليمان عليه السلام أدرك مقاصدها حتى جاء رده تصعيديا متوعدا بالحرب. بناء عليه جاء قرارها الحاسم، فجمعت حاشيتها وجنودها واتجهت إلى بيت المقدس. وقبل وصولها جمع سليمان الجن وأمر أحد أتباعه بأن يأتي بعرش الملكة إلى قصره. بعد ذلك دعيت بلقيس لترى عرشها، ثم عندما دخلت اعتقدت أن الأرض الزجاجية مبللة بالماء، فرفعت ثوبها حتى لا تتبلل ملابسها. عندئذ أيقنت بلقيس أنه ليس ملكا كسائر الملوك، لتعترف أخيرا بذنبها وتسلم إلى الله. استمرت سبأ في الازدهار حتى بدأت الأسرة البطلمية في مصر تفضيل الطرق البحرية للتجارة على الطرق البرية. كانت التجارة عبر النيل والبحر الأحمر معتادة في ذلك الوقت،
ولكن ما شكل الفارق بالنسبة لمملكة سبأ هو قرار مصر بمنع المرور عبر طريق البخور والتعامل مباشرة مع مدينة قنا الساحلية. ومع تضاؤل أهمية طريق البخور بدأت المملكة في الضعف والتراجع، إلا أن نهاية المملكة لم تحدث بسبب التراجع الاقتصادي ولكن بسبب الغزو العسكري، حيث بدأ الحميريون من المنطقة المحيطة بريدان في شبه الجزيرة العربية باكتساب القوة، وبمجرد أن أرسوا حكمهم تحولوا إلى سبأ وغزوها، حيث سقطت في عام 275 ميلادية. ومع الوقت أدى حدوث تصدع في سد مأرب إلى هجرة العرب من اليمن إلى العراق ومصر والشام، ثم أخيرا انهار السد بسبب نقص الصيانة بالإضافة إلى الفئران التي كانت تأكل دعائمه. وتكفل الفيضان بمحو كل ما يتعلق بتاريخ هذه المملكة لتختفي واحدة من أعظم الممالك في العصور القديمة. والآن حان دورك لتخبرنا ماذا تعرف عن سبأ وكيف تصف اختفاءها بهذا الشكل.